Mais كيديروا ولد عمي حيوانات بشريه. الحيوان au moins عنده دور. السبع ما يقتلش pour le plaisir. السبع يفترس من يجوع، ولا يفترس غير باش يحمي الاشبال تاوعه ولا بوءه تاعه وكل شيء. عندهم نظام. الديوبا la même chose، الحيوانات la même chose، ما يخسرش ما يفسدش. بصح الحيوانات البشرية صار لها كيما الهوام. كاين صنف من الحيوانات يقول لهم الهوام، الفوعه، العقارب. العقرب تروح تقتل حيوان يوزن 1000 كيلو غير pour le plaisir، ما غادي تاكله، ما يشكل عليها خطر ما والو. تروح تقرصه، تكتله بالسم تاعها تماك وتجي فايته. اللفعه la même chose. ما تقوليش باللي ربي كرم الانسان بالعقل. كيفاش انت راك تقول على الناس حيوانات بشريه؟ ربي سماهم حيوانات بشريه. تقول لي ما هو دليلك؟ نقول لك في سورة الاعراف بعد بسم الله الرحمن الرحيم، ربي شا قال على هذا الصنف: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل اولئك هم الغافلون. ربي قال كالحيوانات، كالانعام، بل هم اضل، parce que الحيوان عنده مهمه، ما يفسدش. البقرة ماشي عايشه غير باش تعيش ولا باش تضر الناس. البقرة عايشه باش تعطينا الحليب وتعطينا اللحم. وقيس على ذلك كاع المخلوقات، اي مخلوق ربي داير له دور. من قل هاد الحيوانات البشرية اللي ربي سلطهم علينا. هي شا جيت نقول لك باللي الا نتايا بنيتك وبغبائك العاطفي وبالغفله تاعك قرصوك هوام البشرية في تجاره، في زواج، في عائله، في صحبه، ما يليقلكش تقعد تضيع في الوقت وتقول على يا اللفعه يا العقرب انا ما نستاهلش، علاش قرصتيني؟ لا، ها غادي تموت، مالك؟ ها السم راه يجري فيك، وروح للسبيطار جري باش يديروا لك l'antidote، مالك؟ ربي خلق هذا الدنيا فيها الظلام وفيها النور، فيها الغزال وفيها العقرب. غير نتايا راك محوج روحك وانتايا راك قايس روحك في محيط مليء بالحيوانات البشريه. كاين ناس تاع المستوى، خاصك تروح تتعلم الفراسة ويكون عندك ذكاء عاطفي، تتعامل غير مع الناس اللي في المستوى تاعك، والبذره تاعك تحطها غير في الارض الصالحة للزراعه، ما تحطش البذرة تاعك في الارض البور. ما تانفيستيش l'énergie تاوعك مع des gens ما يستاهلوش. ومن اهم المهارات والسباب، سباب كاع المشاكل اللي راهم عندك هما انك راك مراطي هذه المهاره. المهارة انك ما تتعاملش مع جميع الناس بنفس العقليه، بنفس الطيبه، بنفس الاخلاق، بنفس non non non. surtout لا كنت نيه وقلبك سليم وتخاف ربي وعندك une certaine éducation وعندك les principes وعندك المبادئ، ما تجيش تعامل بهذه العقلية مع tout le monde. الناس اصناف، كاين اللي ذهب وكاين اللي فضة وكاين اللي نحس وكاين اللي بلاستيك. خويا العزيز، normalement بالفراسه تاعك زوج كلمات تقراه. وكاع الا تكلخت يليق لك تفطن ويليق لك تروح تشوف العلاج الرباني. العلاج تدي غير من الله عز وجل. قول له يا ربي سخر لي جنود الارض وملائكة السماء. ما يليقلكش تكون غبي، ما تتعاملش مع الناس بنفس الطريقه. غير نتايا يستبيحون الخصوصية تاعك اي حق. نقول لك علاه؟ parce que انت كافي، parce que هما ما يتعاملوش مع كاع الناس كيما تعاملوا معاك نتايا. غير parce que انت كنت فريسة سهله، غير parce que انت كنت victime. هما الناس الحارين والناس المارقين والناس دعوة شر كيما هما يخافوا منهم وما يدوروش بيهم. يدوروا غير بالناس الملاح، يدوروا غير باللي خاف الله، يدوروا غير باللي ربي داير له النور باش يحطموه. بصح اللوحة المسوسه كيما هما يخافوا منها، يقول لك لا هذا واعر ما ندورش به، نروح عند هذاك نبروفيتي منه، نروح عند هذاك نحطمه. علاش؟ parce que انت ما تقدرش تجاوب، ما تقدرش تقول لا. ما تقدرش تقول لها هاي هذا سوء خلق خويا. رانا في خدمه، نقعدوا في الخدمه. السلف ما نسلفش، حاسبه على الدورو تالي، لقيته ي profiter منك، حطه في بلاصته. شافك l'auto كي دايرو، سكنو كي دايرو، بصح مرتك، بصح راك غايه، عايش غايه. هذا قلع له، غادي يحطمك. ما يليقليش، لا بصح ما جاياش. هو راه دامرك للموت. قال لك العين تدخل الرجل القبر وتدخل الجمل القدر. هذا راه دامرك للموت، من normal حسدا منه، وانت تحشم باش تجرح له مشاعره. لا، قال سي محمد، قول يا وا وا، قول الله يبارك خويا، قول يا ولد عمي، قول راك باغي تقتلني. اروح نقول لك من اليوم تجدور معايا مهما كان ذاك الانسان. وخصك تعرف باللي كاين انسان خمس نجوم، هادو كاين واحد في المليون اللي مربي ومخلق، وتحكي لك اسرارك، اسرارك تحكيهم له، منامك تعاوده له، تشاوره في حياتك، تحكي له النجاحات تاعك، خاطر انت انسان الله غالب، الله غالب، انت يا ملي كنت صغير ماشي bien entouré، ما لقيتش الحبيب وما لقيتش الصديق. ايا اللي جا تلصق فيه، قلبك حنين، واللي جا ياكل لك اللحم والشحم ويشرب لك الدم، وداك العظم ما يخليه لكش. العظم اللي يبقى يقعد يدير لك هكا وياكل ذاك المخ حسدا منه. اي انت كاع الناس حبابك، كاع الناس صحابك، كاع الناس ملاح. ترزان ويليق يكون عندك ذكاء عاطفي وخمم في روحك. ريح مع البنادم اللي يطلع لك ال moral، ريح للبنادم اللي يهضر لك على les affaires، ريح مع بنادم اللي يفكرك بربي، هاي ريح مع البنادم اللي يبغي لك الخير. اللوحة المسوسه خطيك منها، المغناطيس اللي راه يجذب لك غير الحاسقين وغير المدعوين وغير اللي دعوة شر وغير اللي يأذوك. هذا المغناطيس قلع عليه والديه سيدي. placer puce جديده، طلع طلع في ال niveau، طلع. شوف في الطبيعه، كاين الورد وكاين الشوك. الا محيطك راه في الشوك، ملي زدت انت في الشوك والله لا ال problème تاعك. حوس على الورد، حوس على الغزال، حوس على la beauté، على الجمال، على الفن، على le savoir-vivre، وما تقعدش تتعاطف لي. يا ربي قال لك: يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا وقودها الناس والحجاره. راك حاسب روحك انت ربي خلقك باش sauver كاع le monde؟ ربي غادي يسقسيك غير على روحك. هذا ما كان. تأمر بالمعروف، تنهى عن المنكر، بصح مش حتى تمرض يقضبوك les nerfs وتتعقد. هذا المجتمع ما قديتلاش، هذا المجتمع لا، غير parce que انت راك محمل روحك مسؤولية كبيره. ريح غير مع اللي يريحك، وتعلم ما تحشمش، تعلم ما تقول لا، وصفر وجهك نهار يحمار كاع العام. السلام عليكم.